اللهم انت احق من ذكر واحق من عبد اللهم انت احق من ذكر واحق من عبد اللهم انت احق من عبد وانصر من ابتغي وعراق من ملك واجود من سئل واوصل من اعطاه واوصل من عطاء اللهم أنت الحق لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا أرحم الراحمين اللهم أنت الملك لا شريك لك والفرد لا رد لك كل شيء هالك إلا وجهك كل شيء هالك إلا وجهك لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلم تدعو فتشكر وتوصى فتغفر وتوصى فتغفر يا أرحم الراحمين أدنى شهيد وعقله حقير قلت بين النفوس وَأَخَذَّ بالنواصي قلت بين النفوس وَأَخَذَّ بالنواصي وأخذت بالنواصي كتبت الاعتاد ونسخت الاجال والقلوب لك مطغيه والسر عندك علانيه الحلال ما احللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والامر ما قضيت الخلق خلقك والعبد عبدك وانت الله الرؤوف الرحيم وأنت الله الرؤوف الرحيم يا أرحم الراحمين يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو الله لا اله الا هو له, له الحمد في الاولى والاخره وله الحكم واليه ترجعون. الم الله لا اله الا هو الحي القيوم واعلت الوجوه للحي القيوم وإلهكم إله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم انا نسألك بان نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وانزله المقعد المقرب عندك يوم القيامه جزى الله عنا محمدا بما هو اهله ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من اعمالنا ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الامراض ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أخفناهم بما شئت. اللهم أخفناهم بما شئت. ربنا لا تزد قلوبنا بعد ان هديتنا وحبلنا لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوحاق ربنا وآتنا ما بعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم ألهمنا مراشد امورنا واعذنا من شرور نفوسنا ومن سيئات اعمالنا اللهم اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة فانك ان تكلنا الى انفسنا تكلنا الى ضعف وعوض وذنب وخطيئة ربنا ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم إنا ضعفاء الرب في رضاك ضعفنا وخذ إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضاينا اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين يا مقلب القلوب يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك اللهم إن ناصينا وجوارحنا بيدك لا نحن فإذا فعلت ذلك لنا فكن أنت ولينا فكن أنت ولينا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم <سؤال> لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن سهلا اذا شئت لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل من والسلامة من كل اثم لا تدع لنا ذنبا الا وقلت يا ارحم الراحمين ولا حرم الا فرجتا فلا كرب الا لقيتها ولا موت الا لقيته ولا, ولا حاجه هي لك رضا الا قضيتها يا ارحم الراحمين اللهم ارزقنا في تيسير كل عسير فان تيسير كل عسير عليك يسير ونسالك اليسر والمعافاه ونسالك اليسر والمعافاه في الدنيا والاخره اللهم اعطي نفوسنا تقواها اللهم اعطي نفوسنا تقواها وزكها وانت خير من زكاها، انت وليها ومولاها، اللهم انا نسالك رضاك والجنه، ونعوذ بك من سخطك والنهار، اللهم انا نسالك رضاك والجنه، ونعوذ بك من سخطك والنهار، اللهم انا نسالك رضاك والجنه، ونعوذ بك من سخطك والنهار، اللهم انا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال يا أرحم الراحمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأبصارنا وأسماعنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا اللهم <سؤال> اجعل ثارنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا, ولا, ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم

মাফ করে দেন মাফ করে দেন্লাহ কে যেখানে আছে আসে সকলকে আল্লাহ আপনি মাফ করে দেন

सी पर नसीब पर नसीब पर नसीब पर

হে আল্লাহ আমাদের ভিতরে হে আল্লাহ ভালো গুণ پیدا করে দেন হে আল্লাহ খারাপ যত দোষ আছে আমাদের ভিতর থেকে বের করে দেন হে আল্লাহ সবাই দ্বারা রাস্তা ফরমান হে আল্লাহ থেকে পাঠ ফরমান হে আল্লাহ মুসলমানের জান মান আবরু ইজ্জতের হেফাত ফরমান হে আল্লাহ মুসলমানের জান ওয়াল আবরু ইজ্জতের হেফাত ফরমান হে মুসলমানের দেশের হেফাত ফরমান হে আল্লাহ মুসলমানের দেশের হেফাত ফরমান

এলা আপনার কুদরতিয়া যুর ফরমান আল্লাহ আপনার কুদরতিয়া যুর ফরমান হে এলা হে লাজিরে কামছরা রাস্তা আপনি করে দেন হে সব করে দেন শরীরে থেকে হে ফরমান আলফিতিনে থেকে হে ফরমান সাফের কলমাকে বলেন ফরমান হে আল্লাহ ফরমান এলা

اے اللہ کا دل نصیب فرما اے اللہ بے اولاد دل کے نیک اولاد نصیب فرما بے روزگار دل کے حالات روزگار نصیب فرما اے اللہ بے اولاد دل کے نیک اولاد نصیب فرما اے اللہ بے شادی شدہ چلے میں دل شادی انتظام فرما اے اللہ ہمارے دعا کے اپنا مہربانی طرح قبول فرما سبحان ربی کا ربی نے عزت اللہ یوسف وسلام علیہ سلیم الحمد رب العالمین بھائی سب ایک تو بہت আগামী okay. বার uh,